السلام عليكم. هنتكلم على ستاندرد هيت اوف كومبشن. احنا قبل كده قلنا ان الهيت اوف فورميشن دي بتبقى مهمه ان انا استخدمها عشان احسب الستاندرد هيت اوف رياكشن رياكشنز كتير قوي، وبعمل جداول زي الموجوده في الابندكس ورا في اخر الكتاب للستاندرد هيت اوف فورميشن بتاع كومباوندز كتيره جدا. المشكله في الستاندرد هيت اوف فورميشن انها بتقول ان الفورميشن رياكشن لازم ابدا من الاليمنتس، وانا في المعمل ما بقدرش اعمل التجارب دي او الرياكشنز دول. ما اقدرش مثلا لو اتكلمت على البيوتين الهيت اوف فورميشن بتاعه هيجي من الرياكشن دي ان انا استخدم السوليد كربون مع الهيدروجين جاز عشان يديني C4H10 جاز. الكيميكال رياكشن دي ما اقدرش اعملها في المعمل. انا اقدر بسهوله جدا احرق البيوتين، اعمل كومبشن ليه. فبالتالي بقى ممكن اعمل كومبشن رياكشن، ومن الكومبشن رياكشن اجيب الهيت اوف فورميشن. ازاي اعمل كده؟ الكومبشن رياكشن برضو هنخليه ستاندرد، فهنقول ان انا 1 مول من الماتيريال الكومباوند اللي بيحصل له كومبشن هيتفاعل مع الاكسجين عشان يحترق احتراق كامل، وفي الحاله بتاعتنا هنا يديني كربون دايوكسيد و H2O. كويس؟ فانا لو عندي الرياكشن ده وعندي الهيت اوف رياكشن بتاعه اللي هو في الحاله دي اسمه هيت اوف كومبشن، لو عندي ده اقدر استخدم المعادلات الثانيه اللي انا عارفها واجمع الهيت اوف كومبشن مع الهيت اوف رياكشنز، واقدر اجيب الهيت اوف فورميشن بتاع الرياكشن ده. طيب خلينا نشوف نعملها ازاي. طيب التفاعلات اللي انا كاتبها دي كلها هيتس اوف كومبشن. ده التفاعل بتاع الكومبشن بتاع الكربون، وهو في نفس الوقت هو الهيت اوف فورميشن بتاع الكربون دايوكسيد، لان الكربون دايوكسيد بيبقى من الكربون والاكسجين اليمنتس. وده الهيت اوف كومبشن في كربون، ولما اضربها في 4 عشان المعادله دي مضروبه في 4. وده الهيت اوف كومبشن بتاع الهيدروجين اللي هو في نفس الوقت الهيت اوف فورميشن بتاع ال H2O ليكويد. طيب وده الهيت اوف رياكشن اهي، وبضربها في 5 عشان الرياكشن دي مضروبه في 5. والمعادله الاخيره دي هي الهيت اوف كومبشن بتاعه ال C4H10 بس بالعكس. فبدل ما ال C4H10 بيتفاعل مع الاكسجين عشان يديني ده، انا قلت ان الكربون دايوكسيد وال H2O هو اللي هيتفاعلوا مع بعض عشان يديني C4 والاكسجين، البيوتين والاكسجين، وده ماينس الهيت اوف كومبشن. الهيت اوف كومبشن اقدر اكون عملتها في المعمل، وبعدين النيجاتيف ساين بتاعها يبقى هي دي الهيت اوف رياكشن بتاع الرياكشن دي. طيب انا لو جمعت الثلاثه رياكشنز دول على بعض، في حاجات تروح مع بعض، يعني 4 كربون دايوكسيد هتروح مع 4 كربون دايوكسيد، وال 5 ميه هتروح مع ال 5 ميه، وهنا 2 الاكسجين ده هيروح هنا مع بعضه، هيبقى فاضل ال 4 كربون سوليد زائد ال 5 هيدروجين جاز يديني ال C4H10 جاز، ومجموع الهيت اوف رياكشن هو الهيت اوف فورميشن بتاع البيوتين. فانا قدرت اجيب الهيت اوف فورميشن بتاع البيوتين من الهيت اوف كومبشن، وبالتالي الهيت اوف كومبشن هتلاقي موجوده في جداول كتيره لانها اسهل معمليا انها تتعمل. طيب خلينا نبدا نتكلم على التمبريتشر ديبندنس اوف دلتا اتش ستاندرد هيت اوف رياكشن، ونكمل كلام عليها المره الجايه. بس دلوقتي هنحط كده الاساس بتاعها. دلوقتي دلتا اتش ستاندرد هيت اوف رياكشن احنا كنا بنجيبها عند التمبريتشر اللي موجوده في الجدول اللي هي 298. بس افرض ان الرياكشن بيحصل عند تمبريتشر ثانيه، عند 1000 مثلا. فالهيت اوف رياكشن التفاعل اللي بيحصل عند 1000 الهيت اللي هتطلع منه هتبقى مختلفه عن الهيت اللي طالعه عند 298. فعايزين نعرف الهيت اوف رياكشن بتعتمد ازاي على التمبريتشر. فخلينا نتكلم على نفكر ان الرياكشن عباره عن انتقال من سيستم واحد الى سيستم 2 من الرياكتنس الى البرودكتس. ففي بالنسبه للثيرموداينامكس بنتكلم على سيستم، فده سيستم 1 وسيستم 2. دلتا اتش اللي هو الانثالبي بتاع سيستم 2 ماينس الانثالبي بتاع سيستم 1 دايما كده. طيب والانثالبي بتاع سيستم 2 اللي هي الانثالبي بتاعت البرودكتس، والانثالبي بتاع سيستم 1 اللي هي الانثالبي بتاع الرياكتنس. طيب خلينا ناخد اكزامبل
تخيلوا A1 بتتفاعل مع A2 عشان تديني A3 و A4 ودول في ستويكيومتريك كوفيشنت بيتحط جنب الموليكيولز. فانا ستويكيومتريك كوفيشنت ارقام، الارقام اللي بحطها هنا دايما بتبقى بوزيتيف، فانا هسمي الارقام دي نيو، فده هيبقى نيو 1 وهحط كده ابسولوت عشان اقول انها هي بتتحط في العلاقه بالبوزيتيف. وبعدين هحط هنا نيو 2 نيو 3 نيو 4. طيب بس كنت انا بقول ان الدلتا اتش بيساوي H2 ناقص H1، يبقى اذا الدلتا اتش هتساوي الاتش 2. انا عندي في اللي خارج هنا في A3 و A4 وهنا A1 و A2، فاللي خارج دي النمبر اوف مولز بتاعه ال A3 مضروبه في الانثالبي بتاع 3 زائد النمبر اوف مولز 4 مضروبه في الانثالبي بتاع 4 ناقص ما هو H2 ماينس H1 ناقص الانثالبي بتاع الرياكتنس اللي هي number of moles بتاع 1 مضروبه في H1 ناقص number of moles 2 مضروبه في H2. عشان اقدر اعمل جنرال فورم للعلاقه دي هدخل الماينس مع الستويكيومتريك كوفيشنت. فانا هنتفق مع بعضينا ان لما يكون عندي رياكتنس زي دول الستويكيومتريك كوفيشنت بتاعتها بتبقى بالنيجاتيف، ولما يكون عندي برودكت الستويكيومتريك كوفيشنت بيبقى بوزيتيف. فبالتالي ده هيبقى بالنيجاتيف، يبقى ميو 1 دي هتبقى بالنيجاتيف وميو 2 بالنيجاتيف وميو 3 بالبوزيتيف وميو 4 بالبوزيتيف. ولما اجي اكتب العلاقه دي بقى هقول ان دلتا اتش بتساوي السميشن بتاع ميو اي في اتش اي. وبعدين انا هنتكلم كله عن ستاندرد ستيت عند 1 بار، فيبقى دي العلاقه اللي هي ستاندرد اللي هي لما هي هفكها هتديني كده، لان الرياكتنس هتبقى بالنيجاتيف والبرودكتس هتبقى بالبوزيتيف. وهي العلاقه دي اللي احنا هنستخدمها بعد كده عشان نيجي نشوف التمبريتشر ديبندنس بتاع الانثالبي تشينج اوف كيميكال رياكشن. طيب اذا كنا قلنا ان الدلتا اتش اوف رياكشن بيساوي سميشن بتاع نيو في الانثالبي بتاع كل كومبوننت. طيب الانثالبي بتاع كل كومبوننت عندي في الرياكشن ده بيساوي حاجتين، ده جاي من الاليمنتس الانثالبي بتاع الاليمنتس زائد الهيت اوف فورميشن ستاندرد هيت اوف فورميشن بتاع الكيميكال ده. يعني دلوقتي مثلا لو بتكلم على كربون دايوكسيد فبقول ان انا عندي كربون مع اكسجين دول عندهم انثالبيز اتفاعلوا مع بعض عملوا فورميشن لكربون دايوكسيد فبزود الهيت اوف فورميشن. واحنا هنتفق مع بعض برضو ان الانثالبي بتاع كل الاليمنتس بزيرو، فبالتالي الانثالبي بتاع اي كومباوند كيميكال كومباوند احنا هنقول ان هو بيساوي الهيت اوف فورميشن بتاعه اللي جاي من الفورميشن رياكشن. ولو عملت كده يبقى التفاعل ده المعادله دي ان تغير الستاندرد هيت اوف رياكشن بيساوي السميشن بتاع النيو اي في الهيت اوف فورميشن بتاع كل كومباوند في الرياكتنس وفي البرودكتس. ودي اللي ممكن تستخدمها بسهوله. يعني لو عندي تفاعل 4 HCl زائد اكسجين يديني 2H2O زائد 2Cl2 وعايز احسب الهيت اوف رياكشن بتاع التفاعل ده، فهستخدم العلاقه مش دي، هستخدم العلاقه دي. فهاجي اقول النيو بتاع ال HCl بكام؟ بماينس 4. في الهيت اوف فورميشن بتاع ال HCl هبص عليها في الجدول طلعت ماينس 92307 دي اول واحده، زائد الاكسجين النيو بتاعتها بماينس 1 بس الهيت اوف فورميشن بتاعها بزيرو. ليه؟ عشان هي element. وبعد كده زائد 2 في الهيت اوف فورميشن بتاع H2O ماينس 241818 زائد 2 في الهيت اوف فورميشن بتاع الكلورين اللي هو زيرو عشان هو element. فلما احسب الحسبه دي هطلع الهيت اوف رياكشن دي
يبقى انا قدرت استخدم العلاقه دي بسهوله عشان اطلع اي هيت اوف رياكشن لو انا عارف الهيت اوف فورميشن بتاع الكومباوندز اللي موجوده فيها. شكرا.